مرحبا، انا علي وانا عبد الله، واهلا وسهلا فيك. يا اخوي انا مش متخيل انه برنامجنا يقدموا روبوتات. بالعكس يا زلمه، يمكن نكون احنا اول ناس في الوطن العربي بيخلوا روبوتات يقدموا لهم برنامجهم. يا اخوي الكل عارف انه انت عبد الله مش روبوت، وانا ما بعرف كيف رديت عليك اصلا. ولك ما بدك تتطور تصير مواكب، خليك بالعصر الحجري تبعك. زي ما شفتوا راح يكون موضوع حلقتنا عن العقل البشري والاي اي. رح نروح للخبير. عبد الله لو سمحت خليني اكمل. ماشي، راح نروح على الخبير عشان نقرر مين احسن، الذكاء الاصطناعي ولا العقل البشري. والآن مع فقرة الخبير. مين بيعرف فينا سوق السابع شو مشهور؟ سوق التلفونات. اليوم خبيرنا حوت في سوق التلفونات، ملك التطور لدرجة انه فتح محل كمبيوترات. ترك دراسة العربي عشان يروح على التكنولوجيا اللي عارف انه هذا هو المستقبل. اليوم معنا ابو احمد الشوبكي. ما شاء الله، سوق الخضرة. طبعا السؤال المعتاد، ليش انت خبير في التكنولوجيا؟ ما هي هاي المستقبل هاي المستقبل بس. يعني انت خبير لا، وسط وسط. وسط. الزعتر بيزيد الذكاء. لا، الزيت أحسن لأنه هو بمشي الزعتر. ليش الزيت بتاكل مع انه شراب؟ لأنه مي. من شرب الزيت ما بتاكل. لا، بتاكلش بس إلا مع الزعتر. الا مع الزعتر. تصريح رسمي من الاستاذ شوبكي بيحكي لك انه الزيت بينشرب ما بتاكل. والله انا على سيرة الذكاء والغباء، بما انه في ذكاء اصطناعي، معقول في غباء اصطناعي؟ مليون ملان. ملان الغباء الاصطناعي. اعطيني امثله. هسه هل الذكاء الاصطناعي ذكي بس لو يركز؟ الذكاء الاصطناعي مش ذكي، كله اللي قاعد يصير فيني تعب. تلبيس طواقي. متى الذكاء الاصطناعي رح يسيطر على العالم؟ الذكاء الاصطناعي كله غش. يرحم امك خلاص. هسه واحد بده يسوي إعلان، بجيب واحد بقول له تعال سوي إعلان، بحط صورته من هالمشاهير اللي مش زي أنا ولا زيك، غيرنا. هل الاجهزه تعتبر ذكر ولا انثى؟ الأجهزة ذكر. ذكر؟ طب ليش في ماذر بورد؟ والله ما بعرف. اذا في ماذر بورد، هل يعقل انه في فاذر بورد؟ بصير في فاذر بورد وين متى هذا الحكي؟ على لما يشتغلوا هم الجماعة اللي بدهم إياه. الماذر بورد بتكون خالة السكيت بورد؟ هاي والله أنا مش مدير أحوال مدنية. الذكاء الاصطناعي متى رح يصير عنده وعي؟ ولا عمره بصير وعي عنده إلا غير أنت حالكم. إذا ما حركته بيشتغلش. طب شو هل فعليا عقل اينشتاين بوزن بلد؟ والله بوزن كل العالم اللي هسه. متى الذكاء الاصطناعي رح يتفوق على الانسان؟ صعب يتفوق. صعب. ما بتفوق. أنا هيك رأيي، بعرفش. مين اذكى، انت ولا الذكاء الاصطناعي؟ والله أنا بالنسبة لي أحسن لي، أنا أذكى. انت اذكى؟ وأنت أنو أذكى، أنت ولا الاصطناعي؟ اصطناعي طبعا. خليكوا على الاصطناعي أنت. بما انك خبير ذكاء اصطناعي، انت خبير؟ لا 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 لو معك لا تقرا عليه. بالنهايه والاختصار، بما انه انت لولا التكنولوجيا ما بتشتغل، لانه انت عندك محل تلفونات ومحل كمبيوترات، يعني لو في تكنولوجيا كان في شغل؟ كان ما في شغل. بتفضل العقل البشري ولا التكنولوجيا الذكاء الاصطناعي؟ هو التكنولوجيا هي اللي بتمشي العقل. أعطيني واحد البشري منهم. بضل يفكر فيها وبيشتغلها. ايش؟ اعطيني واحد. شو واحد ايش؟ ذكاء اصطناعي ولا عقل بشري؟ لا، عقل بشري احسن. الصناعي انسان انا بالنسبه لي. وهيك انتهت فقرتنا مع الخبير، طبعا ما استفدنا منه شيء كالعاده، لهيك راح ننتقل يعني ما شاء الله اسئلته قويه. ولهيك راح ننتقل للتجربه اللي بعديها عشان نعرف مين احسن، العقل البشري ولا الذكاء الاصطناعي. احنا حاليا بتجربه الفن، راح يكون قدامنا رسومات من خلال اي اي ورسومات صنعها البني ادم، وراح نحاول نميز بيناتهم، واكيد حيكون الفرق جدا واضح. يعني هاي التجربه بالنسبه لي ما لهاش داعي. الذكاء الاصطناعي اخر فتره عنده قدره انه يعمل لك شيء متاكد انه انسان عمله. مستحيل تعرف. اذا مستحيل تعرف. يلا جاهز؟ يلا من عندك اسحب معي. بدك تسحب؟ شايف هذول الصور؟ خلينا نبدا نميز ايش منهم الخيال العلمي ومنهم العقل البشري. طيب ببلش. مبدئيا هذا خيال علمي، مستحيل في كمان شباب يعني نطين فوق بعض. خلص اخذها، هذا خيال علمي. استنى اشوف ثواني. لا شو تحدي؟ هذا أنا حر. بشري، هذا بشري. لا خيال علمي. اي اي 100% هاي لقيتها بتلفون ابوي. 100% بشر، ما لحقوا الاي اي يصوروه زمان. لا بشر. صحيح. عندنا صاحبنا هون بوجبا تحول لبنت، فمستحيل حدا يصور زي هيك صوره. صراحه كثير حلوه، يعني صعب البشر يوصل لهي المرحله، اذا كان رايق فهذا اي اي. بس هذا بني ادم ما عمري شفته، فخليه على جنب. الطبيعه هاي برضه شفتها على تلفون، اذا بيشتغل على بني ادمين. طيب تلفون امي دائما حقيقه.
عشان تعرفوا حصدمكم انه هذا مش حقيقي. حاسس كيف مش حقيقي يا زلمه؟ بني ادم. حاسس انه في لعبه بني ادم. هذا بني ادم. اي هذا مش بني ادم حقيقي. فهاي الرسمه 100% عقل بشري. اذا بتلاحظ عزيزي انه هون شو بدك تلاحظ؟ مبين عليها رسمه، مش مبين عليها تصوير حقيقي. هذا حقيقي يعني متفقين. متدخل في لعبه دوري. متفقين صح؟ حقيقي. حقيقي. بس هذا كله حقيقي. اذا بتحكي له في اي مستحيل. هذا اخوه بالاي اي، اخوه بالمواسير اي. هذا حقيقي. فعلا حقيقي. هذا مستحيل غير هذا حقيقي. هاي اذا اي انا بدي اصير روبوت. بقول. وهذا حقيقي المفروض. شو والله؟ هذا حقيقي برضه. صح؟ مظبوط. حقيقي. طب والله انه شاطرين. يلا هسه حنروح على الفيز الثاني. انتقلنا هي. يا عفو الله. الله يعطيكم العافيه الطابه. عفوا منك استاذ. استاذ. لا والله انه كذاب. بساطة يا شباب. كذاب نيجي للفقرة الثانية اللي هم الرسومات. أي واحد فيهم رسومات حقيقية رسمها بني آدم وأي منهم اي. عرفته؟ بس مش هو. كمل. 100% هو ريل. حاسس هذا اي خلص بس تخويف. مستحيل هذا يشبه بني ادم. اي صح. نيجي للسهل. اي هاي بسويسرا. مصوره من قبل الفنان اوغلو. اصلا هذا اي اكيد. هذا حقيقي. اي لوك سو ديب. هون يا سيدي العزيز زلمه قاعد بيرعى غنم. طيب انا اساعدك. يعني طلع كيف فهم بكسله. اكيد هذا اللي رسمها واحد بيعرف شو يرسم. هذا اي. هاي الصوره تم التقاطه عن طريق الهاتف الخليوي. رسمها. هاي ريل هيومن صح مزبوط. بس رسم. انت فاهم غلط. هاي ريل كمان. ايش حابب كمان؟ مش فاهم ايش حابب كمان. اي طب شو ضل؟ هذا اي هذا رسم. هون يستحسن تعرفوني على الفنان اللي رسمها. هاي حاب اقعد هسه شوف. ممكن نتعرف على الفنان وممكن نتعرف على شيء ثاني في حال طلع هيومن. عرفني على الفنان ضروري. اي انا العبك هسه. انا العبك تمام. هاي هذه واحدة منهم اي واحدة منهم هيومن. هاي اي هذا الختيار لانه بطلت آمن بالمرة. قدامي بطلت آمن بالمرة. هذا الزلمة مرسوم بطريقة يعني اي صح لانه التجعيد مرتب بطريقة. طب طلع مثلا اقول لك ليش الاي بيطلع واضح. هذا بني ادم 100%. هذا هيومن. اكيد 100% صح مظبوط. تيس الولد هذا تيس اليوم. طيب هذا واحد رسمه جد رايق والتفاصيل ما بعرف شو ضيع كثير الصراحه من عمره. نيجي للفقره الاخيره الثالثه. يلا راح اعطي علي شرف المحاوله بالاخير بالفرصه الاخيره. اسحب من عندك. 1 2. شو هذا 100% ريل. هذا درب التبانه. اذا بتحكي اي معناته مستحيل يعني. هذا ريل 100%. طيب نكمل يلا. اي ايش؟ اوف مين هاي؟ حاب اعرفك على ام النمل. شوف صح ما بدي اقاوم. طيب هذا اي مستحيل. هذا حقيقي يا اخوان. مستحيل اي. اوكي الواحد بلش يتقنها. رجع عندك هاي وهاي. هات لا نلعب نفس اللعبه. انا بجاوبك. اي واحد فيهم. هسه الاي المفروض تكون انه المفروض واحده منهم مرسومه رسم والثاني ايش اي. تمام. هسه ما في عصفور بيطير زي هيك اكيد. هاي ريل. and this is an AI you know. اصلا طيب يعني طلعنا بوحده مش راغب. علي خسر في كل هذا التحدي. الاي اي فاز. خلينا نروح للمرحله الثانيه عشان نعرف مين حيفوز الاي اي او العقل البشري. ما هو غلط اذا بخسر انا. غلط. وفي هاي التجربه مين افضل 12 سنه تعليم و4 سنين جامعه وسنه تقويه ولا انا قدامي كمبيوتر؟ يعني اكيد التعليم الاشطر. اكيد انت العمر بيخلص والدراسه ما بتخلص. هاي الجمله اكيد ماخذها من كمبيوتر انت صح؟ لهيك جبنا استاذ قدير وعريق في المجال راح يعلمنا او يمتحننا امتحان مين الاحسن. يلا ادرجك انت وياه. يلا يا استاذ انت قدير يا استاذ. يلا اجيت اليوم اختبر نشوف مين صح ومين غلط، مين اذكى ومين اطبل. هل هو العقل البشري اذا هو بشر اصلا او الذكاء الاصطناعي اللي هو اصلا اصطناعي. السؤال الاول الكو 2 بس انت حتجاوب اول بعدين انت. يا عقل يا بشري. ما جمع كلمة بؤبؤ؟
شو؟ بؤبؤ. بؤبؤ العين. بقابق. حلو. تعال يا ذكاء اصطناعي. بؤبؤات. صلاة النبي عنكم الجوز، اقسم بالله اثنين بتعروا. شو الجواب؟ جمع كلمة بؤبؤ بيابي. بيابي؟ مش ميامي ولا مبابي، بيابي. جمع كلمة عندليب. وحد الله انت. عنادب. كذاب. عنادب. فكرت عناكب اول اشي، اقسم بالله. لا قربت. فشنت. شايف يا ذكاء اصطناعي انه بالنهايه ما بفيدك الا عقلك، بس العقل اللي هون شاطب. غلط ايها العقل البشري. جمع كلمة عندليب هو عناضليب. شو؟ مش طبيعي، هيك مكتوب اخوي. في عندك طيب عنادليب. انت شابك نت؟ جد بحكي، انت شابك النت؟ هيك مكتوب. ما بعرف، لا غلط. يعني عاد اكتب لكم بس اول حرف، 3 احرف. عنا ديب. عنا دليب. عنادل يطربش. عنادل. جمع كلمة اخطبوط. يا عفو الله. انت بدنا ننهيها في هاي في الجمع. اخطبوطات. غلط. اخاطيب. لعيبة عقل. وننتقل الآن لفقرة ايوه جميلة جدا. هاي الفقرة هي فقرة حيوان جماد. بدنا نبلش بحرف الفاء. مين فرونكا؟ ايش؟ وحد مش الله. بقول لك العقل البشري اشطر، بس يا رب ما يجيب كله لي. غلط، كله غلط. خليني احكي يا عمي. انت خليني اكمل. يلا احكي. اسم فارس. بدنا واحد مشهور. فارس تبع المساج صاحبي. مش مشهور. مش مشهور، وانا حطيت حرف الفاء فارس كرم. هي انا حطيت حرف الفاء عشان تذكر اسمي. غلط. يلا انت شو اسمك؟ شو اسمك انت؟ يخرب بيتك انت وياه. اسمك استاذ. اسمي استاذ فخري. بالضبط. كيف اكتب استاذ فخري؟ اول لا، حرف الف. اقسم بالله نسيت. يا اخوان على فكره في شرخ في الصحبه، التصوير بيأثر على الصحبه قاعد. يلا الله. اول ايش؟ فارس. غلط. فارس مش مشهور. بقول لك في قيود. الشخص المشهور لازم يكون عنده على الاقل 500,000 متابع و3 ريلات نازله عن محتوى واحد. والحمد لله انا هذول ما بينطبقوا علي. عندي 3 ريلات عن شيء واحد. حيوان هسه. حيوان. فهد. فهد اسم بني ادم. اخوي فهد حيوان. عو. لا هذاك الكلب الفهد. المنقط. صح. طيب. ايش؟ مش عارف الفهد. لا انا عارف الفهد بس كنت اختبرهم اقسم بالله. ماشي. ولو سمحت فهد. احسنت يا جماد. فخده. ايش؟ فخده. لا هاي يختلف فيها. فندق. انت قليل ادب. فندق. احسنت. بلاد. فلسطين. عاش. زلمه. حرف الثاني هو حرف العين. أنا بحاول أثبت قاعد إنه الذكاء الاصطناعي ممكن يكون أفضل من العقل البشري، لكن صدقاً لحد الآن ما في أي إثبات. طلع قاعد بفكر بعقله. يا رجل يا زلمة لا تفكر، أنت بس اكتب. كيف أنا ظبطك؟ يلا. اسم مشهور عبد الله الششتري. حلوة. عمرو دياب. بنت مشهورة عليا حموري. فكرة. طبخة عدس. حلو. حيوان عنكبوت. حيوان عنكبوت. حشرة يا حشرة. وقف التصوير. هاي أنا بكتشف إنه الحمد لله لا العقل البشري سليم ولا الذكاء الاصطناعي سليم، فأطالب بوسيلة ثالثة نقدر نتعامل فيها مع البشر. الله يعطيكم العافية. اطلعوا برا. صدقاً أنا بعد ما شفتكم كرهت التعليم والتدريس والصحبة. سلام. زي ما شفتوا الأستاذ ما قدر يعطينا مين أحسن، العقل البشري ولا الاي اي. لهيك رح ننتقل للتجربة اللي بعديها ونشوف مين أحسن، العقل البشري ولا الاي اي. هذا ايرور معه لاج. هاي التجربة اسمها تجربة النكت. شو راح نسوي؟ مين بيقدر يضحكك أكثر؟ نكت الذكاء الاصطناعي ولا نكت البني آدم الطبيعي؟ أكيد نكت البني آدم الطبيعي، لأنه فيش كمبيوتر راح يضحكني. أخوي الذكاء الاصطناعي بيجي بلب النكتة اللي أنت بدك إياها، بسحبها بضحكك غصبا عنك. التجربة حتكون راح أشرب مي لما يجي يحكي لي النكتة، في حال ضحكني المي راح تطلع من ثمي في وجهه، في حال والعكس صحيح. يعني إن شاء الله إني راح أطلع ناشف أنا. لا، المفروض إني أطلع مبلول. تفضل اشرب مي. انت اشرب مي، انا ضحكك. واحد بيحكي للذكاء الاصطناعي لو انسرقت شو حتعمل؟ قال له ببعت ايميل للشرطة. بعرف انه كثير سيء، بعرف. دكتور اسنان انعزم على عرس، بلش يخلع. لا
واحد سأل الذكاء الاصطناعي: هل تستطيع أن تعطيني نصيحة حياة؟ رد عليه قال له: تنساش الباسورد. كيف يا كذاب؟ والله إنه كذاب، والله إنه كذاب يا والله فهمت معه حق. ما هو اسم الإنسان الذي يحب الذكاء الاصطناعي؟ بدي احكي شو هو، بدي اجاوبك، سالتني سؤال بدي اجاوبك بس ما ضبطت، اسف كمل. تضحكش؟ ثواني ها بدي اعيد من اول. خلاص الموضوع كثير سهل عندي. علي لأنه يحب يعلي على أصحابه لاعب كرة قدم أكل من الشارع صار معه تسلل. شو قال القرد للبشر؟ شو؟ بدي احكي شو؟ بعدين معك. شو قال طيب؟ ابلع. عند مين حالق حكى بس. حلوة. مهندس قرر يترك شغله، راح على المدير قال له انا مستطيل. مرة جبنة غرغرت جبنة قالت لي كيري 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 غرغرتني. يا بما انه هاي التجربة طلعت مقرفة فحبينا ننتقل للتجربة اللي بعديها عشان نعرف ايش احسن، العقل البشري ولا الاي اي؟ AI أكيد أحسن بس مش من نكت. كالعادة رأي الشارع هو اللي راح يفصل، واليوم راح يفصل بين العقل البشري والذكاء الاصطناعي. اكيد العقل البشري، يعني اسهل حلقة المفروض هي تكون، كيف لهون وصلنا ما بعرف. هات لك هالمايك هات. بتفضلوا الذكاء الاصطناعي ولا العقل البشري؟ العقل البشري ولا حاجة. ولا حاجة؟ يلا من هون. لا العقل البشري. بفضل العقل البشري أكثر. اكيد سلة انت وصاحبك ولا انت والكمبيوتر؟ لا والله كمبيوتر. كمبيوتر؟ طبعا. طب كمان سؤال يا سيدي، كمان تفضل سؤال. اسال ايش ما بدك. ايش بدك اسال؟ طيب مين اشطر؟ اللي الف كتاب ولا اللي طبع الكتاب؟ لا الكتاب. لا العقل البشري. اكيد طبعا. لا العقل البشري. طبعا العقل البشري. طبعا الذكاء الاصطناعي. يعني عليكي العقل البشري. بتفضلي العقل البشري ولا الاي اي الذكاء الاصطناعي؟ لا طبعا العقل البشري. مين بتفضلي العقل البشري ولا الاي اي الذكاء الاصطناعي؟ البشري. العقل البشري. تمسك الذكاء الاصطناعي بدون ما يعرف المدير ويخليه يرد على ايميلاتك كلها وتحس انه انت احسن واحد، ولا ضلك صافن زيك تنطرد؟ لا انطرد. وهيك بيكون عبد الله 100% خسر وفاز العقل البشري، وراح ننتقل الى العقاب. واجا الان مرحله العقاب، زي ما انتم شايفين العقل البشري انتصر على الذكاء الاصطناعي، لهيك عبد الله راح نفوته بالعقاب. طيب شو العقاب؟ زي ما انت شايف سهل، بدك تمسك هاي وتوصلها هون بس. فكر انه العقاب انتهى زي هيك، ولا راح يكون في شويه عراقيل. ولا انت بدك تتركني لحالي؟ ايش بدك تعمل؟ ولا شيء ايزي، مش انت بتحب الذكاء الاصطناعي؟ طبعا. صح؟ يا عمي مش مشكله، ايش هذا؟ ركب لي هاي. هدي لي بحالك شوي، هدي حالك هسه هون بتورجيني قوتك. جاهز؟ هات مثبت. طلع بس شوي، هدي لي حالك. يلا حاب تلعب العب. لا ايش مالك؟ العب يا اخوان كثير عاليه. يا الله خلص يا واحد. الو لو سمحت لي بطاطا لو سمحت. خلص شو صار بالبطاطا يا شباب؟ خلص هاي خلص وصلت. ما بعرف يعني مش عارف، قاعدين بنلعب. مقرمش. تاكل؟ لا يلا خذ شو مالك؟ تاكي؟ بدي عض. طيب عض ما بدي عض ركز. واحد. والله هذه البطاطا زاكية. علي شوي، قربت هذا على النص. لا لسه واحد. لا لسه. اثنين. ما عدت لك ثلاث. يا علي اذا انت طب ليش انت بس بتكبس قاعد؟ تعال وصلت على كاتشب لو سمحت. ضل عندي الاول زي ما انت شايف، لكن انا حسامحك بشغله، مسامحك انك تضلك ماشي فيها يصفر زي ما بده، تمام؟ لحد ما تخلص، اوكي؟ شو ممكن يصير؟ ما بعرف. ماشي جاهز؟ ابعد عن طريقي لو سمحت. طيب يلا، واحد لا اثنين لسه ما بلش. واحد اثنين ثلاث. خلص شو مالك يا زلمه؟
ايش بدك تعمل؟ بحطها في رقبتك، ايش بدك تعمل؟ وهيك انتهت حلقتنا لليوم من برنامج رأيين بوجه، لا تنسوا تعملوا لايك وشير وسبسكرايب وتحضرونا كل يوم جمعة على شاشة رؤية 9:30 المساء. لا تجربوا هاي الشغلات في البيت لأنه احنا صورناها ورا الكاميرا في 9 أشخاص عشان يعالجوا في حال لا سمح الله صار معي شيء، بس أنا ما شاء الله علي ما صار في شيء. لا والله آسف، والله آسف، أقسم بالله آسف، والله آسف. ركز معاي صح تعجاي، ايش الحكاي اشتري جاي، هم اثنين رأيين بوجه، وجه برأيين، رأيين بوجه، وجه برأيين.